بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، مجيب الدعوات، رفيع الدرجات، الحمد لله حمدا كثيرا. مشتركين الجدد، مشتركين القدماء، مرحبا بكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته من فضائكم فضاء استشارات قانونية من النصوص الدستورية الفرنسية. إخواننا الكرام، اليوم رانا رايحين نشوفوا جميع النقاط وجميع المواد اللي جات في القانون الهجرة والمهاجرين اللي دخل في حيز التنفيذ يوم 1 جونفي 2019 ودخل ثاني في كمرحلة ثانية في شهر مارس 2019 وراح يكون في شهر جوان 2019 ان شاء الله. قانون اللي كان تحت رقم 778 2018 كان بتاريخ 10 سبتمبر 2018 يشمل عدة نقاط بخصوص الافراد والعائلات اللي راهم بدون وثائق. كانت تعديلات. اخوانا الكرام، رانا رايحين نبداو باول مادة بخصوص دخول إلى الأراضي الفرنسية. هذه المادة قديمة وأعاد التعديل عليها، جات في الأوردونونس تحت رقم 1248 2004 اللي كانت يوم 24 نوفمبر 2004 اللي صدرت في الجريدة الرسمية يوم 25 نوفمبر 2004. تحمل في طياتها كيفية الدخول إلى الأراضي الفرنسية وما هي الوثائق المطلوبة. نشوفوا لو بروميي شابيتر لي دوكيمون اكزيجي، الوثائق المطلوبة. أي إنسان باش يدخل الأراضي الفرنسية لازم يكون عنده هذه الوثائق كما جاء في الارتيكل L211. شوفوا لا بروميير سيكسيون جينيراليتي اللي هو عندك ان فيزا دونتري. عندك ثاني شيء لازم يكون عندك une attestation d'accueil ولا تكون عندك une réservation d'hôtel. تاني لازم يكونوا عندك لي مويان ديكزيستونس، الانسان لازم يكون عنده دراهم باش يفوت لو سيجور تاعو. رابع حاجه لازم يكون عندك une assurance maladie ولا عندك assurance agréée يكون فيها لا كوفرتير افيك مونطون دو 30000 اورو، 30000 اورو تغطي العلاج تاعك اون كا ان اكسيدون تتلاقاها اثناء لو سيجور تاعك. تاني عندك لازم يكون عندك لي غارونتي دو ريبارتيرمون. لي غارونتي دو ريبارتيرمون راكم تشوفوا في الاونه الاخيره لو فيزا راهي ديفيسيل بور لافوار و بيان بور لوبتونير. انسان راهم يمدوا له فيزا ومن بعد يكزيجوا عليه لازم دير لو روتور تاعك للبلاد تاعك وبيا البلد الاصلي. هنا اخي الكريم تقدر تغتنم الفرصه افيك ان بيي الي روتور، سينو عندك اون فيش فاميليال اللي هو تبين باللي راك متزوج وعندك اولاد. ثاني هذا راه يبين امر كيما هاك. مام الناس عندهم دي لوكو، عندهم محلات، عندهم كراجات، عندهم راهم يديروا لي كارت غريز باش يبينوا هنا لاسيرونس و بيان لي غارونتي دو ريبارتيرمون. مام كاين وثيقه اخرى مطلوبه بالنسبه للناس اللي يعملوا بور لي زاكتيفيتي بروفيسيونيل، لازم لهم وثيقه كونترا دو ترافاي تبين باللي هذا الانسان راح يعمل. الوغ هذا جاء في الارتيكل L211. ننتقلوا لارتيكل L211 1. واش جاء فيه؟ هو جاء فيه لو فيزا. حدد لنا لو فيزا. بالنسبه لو فيزا دو لونغ سيجور، راكم تعرفوا باللي الناس ولا لي كونجوا دو فرونسي عندهم الحق ان بلان دروا باش ياخذوا لو فيزا هذا، مالغري رانا نشوفوا القانون ولا القرارات تاع السوفيه اللي راها في لي زوتوريتي كونسيليير ديبلوماتيك راهم ماشي يمدوا لو فيزا مالغري سي ان بلان دروا. جاء في الارتيكل، نعاود لكم الارتيكل L211 1 يقول باللي لي كونجوا دو فرونسي عندهم الحق الكامل في اخذ لو فيزا ودون ميغ ديلي. هما والطلبه ماشي زعما باش يكون عندهم ان بلان دغوا، لكن دون ميغ ديلي لازم يكون في فتره قصيره. اي انسان عنده ولا يدوموندي يطلب فيزا دي لازم يكون عنده اتاشي ان تيتر سيجور. انسان اوتوماتيكمون اللي راح يدي لو فيزا دي هذا سوا كونجوا دو فرونسي سوا ان فيزا دو ريغروبمون فاميليال visa D, visa d'installation, sinon un étudiant, un visa de visiteur, راح تكون attaché avec un titre séjour le jour d'arrivée en France. ثاني حاجة اللي روحوا ليها هي سي l'article L211 1 2. نعاود لكم سي l'article L211
1 2 يتكلم على لو فيزا دو روتور. حنا ديجا تحدثنا عليها وشرحتها بيان كوم يلفو، درت لها ان برودوي سبيسيال اوديو فيزيوال وتحدثت عليها شكون هما الناس المعنيين. كاين الناس اللي يكون عندهم ان تيتر سيجور اون فرانس، تكون عندهم بطاقة الإقامة، يكونوا مسويين الوضعية، يدخلوا لبلادهم الأصلية سواء تونس ولا الجزائر ولا مصر ولا المغرب ولا أي بلد أصلي. بالنسبة للإخوة اللي راهم يشاهدوا فينا هنا، في حالة ضياع أو سرقة الأوراق يقدر هذا الإنسان اللي يكون يحز على بطاقة إقامة ولا على ان باسبور ولا على ان ريسيبيسي دو رينوفلومون، حذاري ثم حذاري، لو ريسيبيسي أو الريسيبيسي دو لا بروميير دوموند دو تيتر سيجور تدخلوا به، حذاري ثم حذاري. المهم إخوة الكرام، هنا لو فيزا دو روتور من تجيبها إذا ضاعت الوثائق تاعك ولا انسرقت منك، تجيبها من لو سيرفيس ديبلوماتي كونسيلير تاع فرنسا، تمشي ديريكتومون في لو سيكتور اللي تسكن فيه، تروح دوموندي لو فيزا دو روتور كيما جا في الارتيكل ال 311 والارتيكل ال 431. دونك هادو هو اللي جا في لو بروميي شابيتر، كان فيه لي دوكيمون اكزيجي. رانا رايحين نشوفوا، مازال كملنا جوست مع لا بروميير سيكسيون، رانا رايحين نشوفوا لا دوزيام سيكسيون شي يجي فيها ان شاء الله. ما تنساوش اقعدوا اوفياء لينا، وربي يكون معكم وربي يكون مع الجميع. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.